أشهد هتقولي أن لا إله إلا الله. هتقولي استنى. ياسين، أيوه يا حبيبتي. اللي بقول لك نعم. عارف ليه انا وحشه؟ أنا عارف ليه أنت وحشة ولا أنا اللي وحش؟ انا بقول لك بسألك سؤال، عارف ليه انا وحشه؟ ليه أنت وحشة؟ قول لهم ليه الله. انا وحشه. أقول لهم أنت ليه وحشة؟ أنا مش ليه؟ انا بقول لك عرفهم، انا سألتك سؤال ترد عليه، عارف ليه انا وحشه؟ لا ما أعرف. ليه أنت وحشة؟ والله في إيه؟ يعني انت بتتكلم جد؟ أتكلم هو أنا كده بشتمك؟ أنت بتقولي ليه وحشة؟ يعني هو ده ردك من الاخر يعني؟ هو أنا كده بغلط يعني هي كده شتيمة ولا يعني دي إيه؟ هي الحاجه الحلوه بتاعتك؟ يعني أنت دلوقتي جاية تسأليني سؤال ليه أنت وحشة؟ امم طب وانا بقول لهم انا ما اعرفش ليه، انت قولي لهم انت ليه وحشه. يعني المفروض ردك دلوقتي لا، انت كمان بتقول لهم اه ان هي كده وحشه. والله هي اللي بتقول، مش انت دلوقتي اللي جايه تقولي لي قول لهم ليه انت وحشه. ليه انت وحشه؟ قولي لهم انت ليه وحشه، انا ما اعرفش. يعني المفروض، يعني مش من المفروض ترد تقول ليه؟ هو انت يا حبيبتي مش واثقه من نفسك؟ لا انت طبعا حلوه مفيش زيك، لا انت مش وحشه. يعني اعتبر ده اختبار بسيط مني ليك. يعني انت ده مقلب يعني فيا؟ مقلب؟ لا، اعتبره اختبار، بس انا ما كنتش متوقعه انت ان جايه ده يبقى اجابتك. تختبريني بعد كل السنين دي؟ فقول لي دلوقتي حاجه عملها فيك علشان ننتهي من الموضوع ده كده ونخلص بقى. لا اله الا الله. هطلع غلي كده وافش غلي في حاجه عشان ما انتقمش منك. انت عارفه ده معناه ايه؟ ولا اي حاجه معناه، ولا اي حاجه، ولا اي حاجه. طب استنى هقول لك حاجه. لا لسه هتقول لي ايه؟ اشهد ان لا اله الا الله. استنى.